بسم الله والحمد لله ولا حول ولا قوة إلا بالله. إخواني المتابعين المشتركين، سلام الله عليكم مرة أخرى. إخواني، عدنا إليكم من الميدان. وشاهدوا إخواني، نحن الآن فوق مغارة أو على سطح مغارة من فوق. انظروا إخواني، المغارة هي هنا في أسفل هذا القصر، وسنحاول النزول إليها إخواني، الشرح على مجموعة من الإشارات المهمة، ألا وهي إشارة الشمعدان وإشارة ثدي امرأة، وهما من الإشارات النادرة في الوطن العربي. ومن هنا إخواني نستدل على أنه يوجد لدينا مغارة يهودية مغلقة هي هنا منذ آلاف السنين أو مئات السنين. ولكن قبل ذلك إخواني، أود أن أشكر جميع الإخوان الذين سألوا عنا أثناء غيابنا، وكل الذين طلبوا لنا الشفاء من نزلة البرد الأخيرة التي حلت بنا. وبدوري أشكركم إخواني، وأتمنى لكم الصحة والعافية، وتقبلوا مني تحياتي الصادقة وتقديري واهتمامي الخاص، وكل الشكر والحب لكم إخواني المتابعين المشتركين. والآن إخواني، هيا نحاول النزول إلى الأسفل. أولا شاهدوا هذه الصخور المركبة هنا فوق المغارة إخواني، كلها صخور مركبة. نحن الآن في أعلى هذه المغارة المغلقة، وسنحاول النزول إليها من هذه الجهة. انظروا إخواني، الصخور من هنا هي مركبة بطينة الحكمة، وهي صخور ضخمة وصخور صماء وسوداء، وهي من الصخور التي يتخذها اليهود إخواني لعمل إشاراتهم عليها، وحتى لغلق مدافنهم. دائما هم من يتخذون مثل هذه الصخور الصماء والسوداء. شاهدوا إخواني، هذا القصر الصخري من هنا تقريبا هو بطول بارتفاع 3 أمتار، بعرض تقريبا 3 أمتار ونصف. وهنا إخواني توجد لدينا مجموعة من الإشارات، أهمها إشارة الشمعدان إخواني، وإشارة ثدي امرأة، ثديين. ولأول مرة ربما تسمعون عن هذه الإشارات على قنوات اليوتيوب في الوطن العربي، وإن شاء الله إخواني سأشرح لكم عنها. واعذروني إن كان هناك ضعف في الصوت، فلا زلت أعاني من تبعات هذه النزلة. شاهدوا إخواني هذا القصر، وشاهدوا هذه الصخرة من هنا إخواني، هي صخرة عريضة ممتدة وصماء. وشاهدوا هنا في الأسفل أيضا يوجد لدينا صخرة أخرى مشابهة لها. والأهم إخواني هو ما بين هاتين الصخرتين، ما بين هذه الصخرة وهذه الصخرة. شاهدوا هذا التركيب الصخري الموجود في وسطهن إخواني، كلها أحجار مركبة وعليها طينة الحكمة، وعليها مجموعة من الإشارات. المدخل إخواني، مدخل هذه المغارة هو في الغالب يوجد هنا، أو ربما توجد أهداف كلها مركبة هنا إخواني، وراء هذه الأحجار المركبة والملحومة بطينة الحكمة. أول هذه الإشارات إخواني، شاهدوا هذه هي إشارة الشمعدان إخواني، ها هي هنا، وقد تعرضت لقليل من الكسر، ربما هناك من بدأ اللعب عليها أو نحتها، ولكنها لا تزال ظاهرة إخواني. هذه هي إشارة الشمعدان إخواني، وهي دائما من الإشارات اليهودية، وكلكم تعرفون الإشارات اليهودية، وكل المدافن اليهودية إخواني هي تتميز بوجود رصد وأفخاخ وربما سحر مطلسم. هذه هي إشارة الشمعدان إخواني، وسأتركها لكم هنا لمن لا يعرفها. وانظروا إخواني بالقرب منها، لكن قبل ذلك شاهدوا إخواني، كل هذه الصخور هنا هي مركبة بطينة الحكمة، وهي طينة صلبة إخواني،
وقد لا أخفي عليكم حاولنا يعني إزالتها وكسرها، ولكنها صلبة للغاية إخواني. شاهدوا كلها تربط ما بين يعني هذه الصخور، وكلها صخور مركبة إخواني وملحومة بطينة الحكمة. شاهدوا كلها صخور مركبة إخواني، وكلها هي بفعل إنسان، وهي يعني من الأماكن المهمة. وقد فعلا حددنا مدخل هنا في هذا الموقع مباشرة. وهنا إخواني بالقرب من شاهدوا هاتين الصخرتين، وهما على شكل جرنين نفر. هذا جرن نفر إخواني، وهذا جرن نفر أيضا متقاربين، يعني هما ثديي امرأة إخواني. هذين ثديين امرأة، لا جدال في ذلك. وهما إخواني جانبيين، ودائما أينما وجدت مثل هذين يعني الجرنين أو ثديي امرأة ويكونوا جانبيين، فدلالتهما إخواني وجود هدف وراءهما مباشرة. وما يؤكد ذلك إخواني شاهدوا حتى هذا السيال لم يكن يعني ظاهر من الأول، فقط نحن من أزلنا له طينة الحكمة التي كانت يعني تغطيه. ولأن هاتين الحجرتين الحاملتين لهذين يعني الثديين وهذين الجرنين النفر هما يعني ملحومات فيما بينهما وملتصقات. يعني هنا إخواني يوجد هدف وراء هذين الثديين. شاهدوا إخواني حدود يعني هذين الحجرين الموجودين هنا إخواني. شاهدوا كلها صخور وأحجار مركبة إخواني، وهذا هي هنا منذ آلاف السنين أو مئات السنين. شاهدوا إخواني هذه هي الصخرة الأصلية، وهذه هي الصخرة الأصلية أيضا هي في الأسفل. وانظروا إخواني هنا في الأسفل مباشرة توجد فتحة صغيرة، ربما هي حديثة أو ربما هم يعني إخواني من وضعوها هنا يعني للتمويه، ولكنها لا تؤدي إلى أي شيء، وربما تكون بمثابة يعني متنفس يعني هذا المدفن أو هذه المغارة. لأن إخواني هذه الفتحة هي أتت ما بين هذه الصخور الصلبة والصماء، وقطرها لا يتجاوز 30 سنتي، وارتفاعها أيضا تقريبا ب40 سنتي. يعني صعب الدخول منها أبدا. ولقد يعني كان هناك من حاول الدخول ولكنه إخواني لم يستطع، لأن يعني هذا المدخل ضيق جدا، وهو أتى ما بين هذه الصخور، وهي صخور صماء يعني صلبة بشكل جيد. عفوا. والأهم إخواني هو أنه هذه المغارة المغلقة هنا هو مدخلها هو إخواني وسط هاتين الصخرتين، يعني الصخرة السفلية الممتدة والصخرة التي أتت في الوسط. ها هي يعني كل هذه الصخور والأحجار هنا في الوسط إخواني، وعليها إشارات كلها هي يعني إخواني مركبة، وعليها طينة الحكمة وهي ظاهرة. وهناك إخواني هدف آخر مهم. شاهدوا هنا إلى الأعلى إخواني هذه الصخور هي مركبة أيضا، ولكن ما يثير الانتباه شاهدوا هنا إخواني هناك أحجار ظاهرة وكلها مركبة يعني وعليها طينة الحكمة. سنحاول الصعود إلى الأعلى كي نقرب لكم. عفوا. شاهدوا إخواني هذا حجر، وهذه كلها طينة الحكمة، وهي صلبة إخواني، رغم أنها هنا منذ آلاف السنين أو مئات السنين، ولكنها صلبة بشكل جيد. هذه كلها طينة الحكمة إخواني. شاهدوا الأحجار، شاهدوا كل هذه أحجار وهي مركبة. شاهدوا هناك من حاول يعني الكسر من هنا ولكنها صعبة. شاهدوا إخواني وقد قاموا بغلق كل الشقوق الموجودة يعني ما بين هذه الصخور الكبيرة الأصلية. هناك شقوق وقاموا بغلقها كلها بطينة الحكمة.
شاهدوا إخواني، كل هذه شقوق كانت مغلقة ومغلوقة بطينة الحكمة، مما يدل على أن الموقع هو مهم إخواني. الله أكبر. هذه قطعة فخار، أعرف من أين أتت، ربما تكون حديثة. على أي ما يهمنا إخواني هو أن هذا الموقع إخواني لا زال مغلق وعليه عدة أهداف، وربما أكثر من هدف، لأنه هنا خاصة هنا في الأعلى إخواني يوجد لنا هدف هنا، لأنه يعني ليس لا مدخل ولا يعني مدخل مغارة ولا مدخل سرداب. هذا في الغالب إخواني يوجد لدينا هدف مباشر هنا، وهنا أيضا يوجد لدينا هدف مباشر هنا وراء هاتين الصخرتين المشكلتين لهذين الجرمين، وهما كما قلنا إخواني هما إشارة ثديي امرأة، هما واضحين إخواني، هذا الثدي الأول هذا الثدي الثاني، وهما متساويين ومتقاربين، لأنه لو كان هناك مثلا ثدي أصغر من الآخر فممكن أن يكون هناك اتجاه، ولكن هذين الثديين إخواني هم متوازيين ومتساويين، وما يؤكد ذلك هذا التقسيم الموجود ما بين هذين الحجرين وما بين هذين الثديين، وقد كان من قبل مغلقين بطينة الحكمة، نحن فقط من حاولنا إزالتها ولكنها صعبة إخواني. والمدخل إخواني وهو ربما يكون عبارة عن عن سرداب أو عن مدخل مباشر، هو إخواني أتى ما بين هذه الصخور هنا في الغالب وأسفل هذه الإشارة التي هي إشارة الشمعدان. شاهدوا إخواني الصخرة تؤدي مباشرة إلى مكان الهدف، وهذا المدخل الموجود هنا إخواني في الأسفل هو ما هو إلا مدخل تمويهي، لأنه صعب الدخول منه. وإلى هنا إخواني نرجو أن نكون قد أعطيناكم مجموعة من المعلومات عن هذا الموقع الأثري، وهذا الموقع التكنيزي بامتياز. هي مغارة يهودية مغلقة، في الغالب هي مرصودة لأنها هنا منذ آلاف السنين أو مئات السنين، ورغم أن السكان هي قريبة من منطقة آهلة بالسكان، ورغم ذلك لا أحد يقترب إليها، ربما لوجود الرصد عليها، وربما هذا بسبب تواجد السحر الموجود والطلاسم الموجودة عليها، لهذا هي بقيت على حالها كل هذه الفترة ولم يأتي بعد من سيفتحها. وإن شاء الله كل من باستطاعته أن يشتغل عليها فليتصل بنا، ونحن إن شاء الله سنريه المكان، لأنها فعلا إخواني صعبة، ولقد حاولنا فتحها ولكنها صعبة الفتح إخواني، وذلك لوجود طينة حكمة صلبة عليها بشكل كبير. وإلى هنا إخواني أستودعكم الله، وإلى لقاء آخر إن شاء الله، والسلام عليكم.